تدمرت، ناس ما بقى عندها لا بيوت ولا شغل ولا محلات. يعني زيادة عن الوضع الصعب اللي كنا عم نعيشه نحن، اجتنا هيدي الكارثة الكبيرة. It's no curse in my opinion. It's accumulation, combination of so many things, and for allowing such basically a bunch of corrupt politicians to rule the country for so long. بيد وحدة جايين ننظف البلد من الفساد ومن الحرامة. اليوم مسكين نرفش، بس بكره مسكين حالنا وفلين.